اللهم في يوم الجمعة صل على نبينا محمد صلاة تغفر بها ذنوبنا وتهدي بها قلوبنا وتفرج بها أحزاننا وتصلح بها أعمالنا. اللهم في يوم الجمعة لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مهموما إلا وفرجت عنه ولا مسجونا إلا ورزقته حريته